الخير عليكم، صحة فطوركم، صحة شريبتكم، صحة قعدتكم. مرحبا بكم مشاهدينا، ان شاء الله تكونوا ريحتوا في هذا لو ويكاند وسورتو ميم اللي خرجوا صباح في المظاهرات السلميه، ان شاء الله يكونوا ريحوا سي في هذا لابريميدي قبل الفطور. اليوم راكم معنا في عدد جديد من برنامجكم رمضان دي زاد. كما والفتونا كل يوم نجو نهضر لكم على ان سوجي ديفيرون، بصح هاد الخطره ما جيناش نهضروا على ان سوجي اللي بوتيتر الشعب الجزائري على هذاك نيمبورط الخفيف كيل سوجي، فوالا اللي ما يديروا جيناش كامل. نهضروا لكم على اليوم نيمبورط جينا كيل سوجي. زعما ماشي زعما صح، جينا بور سونسيبيليزي شويه لي بيرسون اللي يشوفوا فينا، باسكو في لوطوغوت كي نكونوا نمشيو نماركيو بزاف حاجات. اي سورتو هذه الشهر الفضيل. يعني هذا الشيء لاحظناه البارح كي خرجنا، كنا في لوطوغوت، شفنا باللي كان قريب يطيح ظلام، كان المغرب فوالا كان قريب يدن المغرب. صبنا او بورد دو لوطوغوت دي زونفون، يعني اطفال صغار يبيعوا في حاطين هذوك السلل ديالهم ويبيعوا، ومساكن يستناو شكون يجي يشري عليهم وشكون ما يجيش يشري، وعلى بالنا باللي يجوزوا الناس وكاين اللي يكونوا ملاح معاهم وكاين اللي ما يكونوش ملاح، باسكو كاين كيما على بالنا كاين ولاد الحرام، ويعني كاين اللي ما يخافوش ربي. سي بور سيت ريزون لي العبد لازم يضطر في هذا الشيء كامل، باسكو حنا كامل اون ا دي زونفون. اي depuis quand tu as des enfants Tia? Moi j'ai des frères et sœurs. Et pour moi c'est... شوف بالك تزوجت وما حفظتناش. Non, أنا je généralise parce que... On va tous devenir maman, peut-être voilà. papa, peut-être tante, tata ou autre chose un jour. وهاد لو سوجي يخص كامل لي زالجيريان، باسكو كيما يقولوا لي زالجيريان كي يخرجوا هكذا يقول لك حنايا كامل كي اللي جابتنا ام وحده، احنا نوت مامون سي لالجيري. دوكو كامل تقيسهم هاد الظاهره. وكي كونط اون ريمارك في لوطوغوت نماركيو بلي كاين بزاف ناس اللي يحقروا اون دوطخ مانيير هاد لي بوتي زونفون. كاين اللي مالغري تكون تصب الشتا يجوز حبه يطرشوا بالماء، كاين اللي يرمي عليهم الغبار، كاين اللي يحبسوا يدوا لهم واش ربحوا مساكن يقعدوا نهار كامل هما تحت هذيك الشمس ولا تحت الشتاء ولا هما يبيعوا باش يدوا هذيك شغل ارجونت باش صغير باش يدوه لور باسكو ماشي كامل عندهم كانيك لا شانس لي لور بارون يعاونوهم باش يعاونوا به الاولياء ديالهم حتى يعيشوا ناس واحد اخرين اللي ما تعبوا عليه ما والو، يجوزوا ينحوا لهم هذوك الدراهم، الوغ كو هما دراري صغار مساكن واش حيقدروا حيديفونديو على روحهم؟ سي با بوسيبل كوميم. دونك سي بور سيت ريزون لي العبد لازم يخاف ربي سورتو في هذا الشهر تاع رمضان. مي توت او لون دو لاني اوسي حنا كنا حابين نكون عندنا ان بتيت افي تاع لي زونفون جور كيفاش يحسوا روحهم، علاش يخدموا وعلاش في رمضان سبيسيالمون. حبسنا في لوطوغوت وبوزينا لهم كالكو كيسيون، نخلوكم تبعوا. كيما نبقاش حشيه ولا نجي بها المطلع نعاون جداتي. واش دير بهم دراهم؟ هنلمدون ونتكسيا ولا نشري حاجه تخص الدار. دائما تخدموا ولا غير في العطله ولا في رمضان؟ في رمضان نخدموا المطلوع. في العطله الصيفيه نخدموا المحاجب ولا هم في البحر. نبي في المطلوع باش نعاون دارنا، باش نعاونهم باش نتكسيو في العيد. وانا امي راني نقرا ونعاون في دارنا. كيفاش تقدر تنظم بين القرايه والاختبارات؟ نظمهم كابابلي ما نلقاش عشيه نبقى ريفيزي، ولا اذا ما قريت نجمع الكايي راني نبيعو نريفيزي. انا نبيعو في الخبز باش نعاون الماليه الدار، باش نعاون دارنا يخدم به. ماهوش لاحق نعاون فيه. ايه نعاونو باش نتكساو حوايج العيد. دائما تخدموا ولا غير في رمضان؟ غير في رمضان. مساكن سي اون فيرتي كوميم تصيبيهم هكا صغار، يعني كيما رحنا وشفناهم، تصيبهم هكا صغار عندهم لو سونس دو لا ريسبونسابيلتي، ماشي عديمين المسؤوليه، يخموا يعاونوا الاولياء ديالهم ويخموا ثاني. واذا سمعتي هذاك لافون دارني، اسمحي لي كاميرا تاعتك، هذاك لافون دارني واش قالنا كي قلنا له بابا كي يخدم، باسكو كي نشوفوا هكذا دراري صغار يبيعوا في الطريق اون سو دي بليك بوتيتر ايزون با دو بارون، بوتيتر لور بارون اي سون با ريسبونسابل. كي سقسيناه قلنا له اسكو بابا كي يخدم
il a répondu هكذا avec une toute petite voix يخدم بصح ما يلحقش. وهذا هو الحال تاع كامل المواطنين en Algérie في هاد لي derniers temps. alors que normalement ما يحشمش كامل بهاد الهضره باسكو راهو يدير في حاجه يعني حاجه حلال ما راهوش يسرق ولا ماهوش يدير في الحرام او يعاون في الاولياء ديالو اي سي اون فيرتي فريمون سي سا في باسكو نلقاوهم دراري صغار ويعاونوا لي بارون ديالهم الوغ كو كاين اللي كبار وما يعاونوش. يقول لك انا ما نروحش نخدم نيمبورت كوا، انا لازم لي دو كونفور، لازم لي ان بيرو، لازم لي هكا، انا ما نقدرش ما نعاونش روحي وما نعاونش والديا بنيمبورت كوا الوغ كو نورمالمون ياخذوا الوغ كو تعاون والديك نورمالمون سا نا با دو بري. اكزاكتومون باسكو هما كبروا كورجاوك هكذا نورمالمون ما يقعدوش تالقين هذاك الدرك كامل على الاولياء ديالهم. اللي يقدر يخدم حاجه يا كان حاجه بسيطه يا لو كان يقدر يخدم حاجه بسيطه يخدمها. جو سي با اوبليجي لازم يكون بيان بلاسي ولا بيان بايي باش يخدم باسكو العمل كما يقول لك العمل عباده. ما سي با ماشي حرام وماشي عيب واحد يخدم نيمبورت كوا، او كونترير راهو يجيب في مال الحلال كما يقولوا. سي تو رماركي هذاك الطفل ثاني كوش قالنا كي سقسيناه قلنا له اسكو تبيعوا غير في رمضان باسكو حنايا هاد الظاهره نشوفوها بوكو بليس في رمضان. قالنا لا ميم في الصيف نبيعوا المحاجب. كي سقسيناه علاش قلت له علاش زوغ غير في رمضان وفي الصيف. بون ديجا قال لي نوبليي با بليك هاد الدراري صغار مساكن يقراو وكي يخرجوا من المسجد يروحوا عند لوغ مامون اللي يكونوا طيبوا لهم ديجا مطلوع وكامل يروحوا يبيعوه. تسمى راهم دي لوغ جون اج يخدموا ويقراو اون ميم طون. واش قالوا لنا بليك في رمضان اون ترافاي باش نشرو كسوه العيد مساكن وي باش يشرو كسوه العيد، وفي الصيف يخدموا بور لي فيتمون ولي زافير سكولير تاع الدخول المدرسي. كي تشوفيهم يعني هكذا في لوطوروت لو ريسك اللي راهم فيه جوست باش يطلبوا العلم ديجا pour toute personne راهم ديجا ناجحين. فوالا ils ont réussi. انا بور موا مساكن هبا هي يحليل كامل مشاو معايشين الاطفال في الجزائر. كاين يعني اون غروند بارتي من الاطفال اللي ما راهمش عايشين كامل محرومين من الطفوله ديالهم اكزاكتومون. ماشي عايشين كيما الاطفال الاخرين ما يروحوا يعني ماشي عايشين هذيك الطفوله تاع يروحوا لديماناج يروحوا يحسوا روحهم سي بيان غروند دير ماناج على بالك يروحوا ما عندهمش ميم با مساكن بوتيتر دار تكون متوفر فيها كامل واش لازم باش يعيشوا كيما لو ريبورتاج اللي دارتو السابعه على جال الناس القصبه. واذا شفتوه واذا ما شفتوش روحوا شوفوه. سي دي كونديسيون دو في لي دي بيرسون هكذا اللي ماشي موالفين امبوسيبل تعيشهم. فو با سمونتير ما faut avoir vraiment du courage لازم تكون صابر و جو تير شابو لهاد لي جون اي جو نبو كو لي ريسبكتي على هاد الصبر اللي راهم فيه. اكزاكتومون الوغ كو على بالك لا ماجوريتي تصيبهم ميم لو كان يبيعوا برا ويعني عايشين اون في ما عالم بها غير ربي. وي عايشين تخي وهاد الناس اللي تلقاهم ما يمدوش يدهم. وي عايشين في لي بيدونفيل هذوك البيوت القصداريه اكسيتيرا وتصيبهم يعني مجتهدين في الدراسه ديالهم وتصيبهم دو تري بون زيليف باسكو يعني الفقر يربي كمان. سي فري. وهادوما اللي تصيبهم يعني يخرجوا في المستقبل يخرجوا رجال ونساء باسكو هما يقول لك يبارت دان برينسيپ يقول لك حنايا والدينا يخدموا وراهم تعبوا ولا بيبار دو طون تانيك هادوك شتو فيهما عندهم في لا فامي سي اون فامي نومبروز اللي يكون بوتيتر واحد كبير كي نقول كبير زعما نقول الى 13 يخرج للشارع ويخدم على خاوته الصغار جوست باش كي خاوته الصغار يلعبوا مع ولاد الجيران ما يغيروش ما تغيظهمش عمرهم. فوالا من الصغر عندهم هذيك الحراره. من الصغر عندهم لو سونس دو لا ريسبونسابيلتي. صافي بليزير. من الصغر يكونوا حاملين المسؤوليه وقادرين على بالك حتى بلوتار كي يكونوا البيوت ديالهم يقدروا لهذيك المسؤوليه. ماشي كيما باغ اكزومبل كي نشوفوا ناحيه واحده اخرى هذوك كيما اون فا دير لي زونفون غاتي سي بو ما عنده اوكان سونس دو لا ريسبونسابيلتي. شغل ميم لو كان يكون بيت في لو فيوتور بلوتار ما يقدرش ما يقدر ني على باش على لا ريسبونسابيلتي دو سا فام ني لا ريسبونسابيلتي دو سي زونفون. هذا كامل يكون
شغل السيس ديالو كيما باغ اكزومبل هاد لي زونفون مساكن اللي انا نهضر عليهم لي نوتر سوجي برينسيبال راهو عليهم شغل هما ناضوا هكا ناضوا هكذاك. مي اوسي موا جو ريسبكت انورميمون لي بارون اللي مدوا تربيه كيما هذه لهاد الاولاد، جوغ علموا لهم بلي دوبي لور بلو جون اج لازم تفهموا واش معناتها الدراهم، منين يجوا الدراهم، وكي تتعب على الدراهم تعرف الصح كيفاش تصرف الدراهم هذوك. فو با غاسبيي، فو با تما كامل لي سوجي ديالنا عندهم علاقه هذا في هذا. البارح هضرنا على لو غاسبياج، اليوم نقول لكم بلي ان بتيت انفون كي يكون يبيع نون سولمون ديجا كو هو انا بور موا لو كان انا كي نشري من عندهم اني نستفاد منهم كيما هما ميستفادوا مني، باسكو دي فوا كي نخرجوا ماشي بكري من الخدمه وكامل تلقايهم غير هما يسلكوك. انايا جينيرالمون كي ندوز من التم ونحب وزعما نحب نشري ولا ابالك بلي جو باس كاش 10 مينوت ولا وانا نهضر معاهم جو لوغ بوز دي كيسيون عندهم بتي حلوين. نو يا باك سا نصيبهم دي زونفون تري انتيليجون شغل ميم هكا يحبوا يهضروا يحبوا شغل ils savent communiquer avec les gens etc. شغل ميم لو كان دي فوا تصيبهم عندهم هذاك لو بتي كومبلكس ايتو هذاك مي بصح شغل لا غالب عليهم يقول لك واحد شغل لاباس به جاز عليا اكسيتيرا شو ما لازمش نكثر بزاف مع الهضره. وهاد الهضره هاد لا مونتاليتي جات لي جون اللي يشروا عليهم دي فوا ils se comportent mal معاهم، ils se comportent très mal avec eux. كاين اللي شغل جوز عليهم يحطوا ils se prennent pour des gens mieux qu'eux. Voilà. بصح لازم on va souligner un petit truc, c'est que هاد les petits enfants اللي يقعدوا في برا pendant toute la journée c'est pas sans conséquence. كاين des fois وين يصاو لهم de grandes complications. Oui. يمرضوا وماشي غير يمرضوا، ils peuvent avoir des allergies, ils peuvent avoir toutes sortes de maladies. يعني هي ما وصلناش ما نهضروش على المرض اكسيتيرا، حنا نهضروا سورتو هذوك اللي يبيعوا في او بور لوطوروت وفي يعني في دي زوندغوا اللي يكونوا شويه خاليين ايتو تما اللي يكونوا اختطاف الاطفال. هذا سي ان سوجي ثاني لو كان قاعدين نهضروا هذا سي ان تري غران سوجي اللي حنهضروا عليه ثاني. C'est un sujet très sensible. Vraiment, Anaya, personnellement, je suis très touchée par le sujet. Par contre, كما على بالكم مشاهدينا à chaque fois نهضروا لكم على une maladie différente. اليوم جينا نهضروا لكم على les crises d'épilepsie. On va citer tani entre parenthèses que l'épilepsie est une maladie neurologique. Donc ça se passe dans la tête, c'est les nerfs au كامل. حنايا مشاهدينا افون ما نهضروا لكم وكامل نقول لكم برك بلي كيما على بالكم اليوم سي لو فوندردي كي دي فوندردي en Algérie ديما مسيرة سلمية باردون. On n'a pas pu avoir, on a appelé un médecin spécialiste في هذا الشيء mais on n'a pas pu l'avoir. On vous promet بلي غدوه on fera passer même si on change de sujet ندوزو لكم واش قالنا pour avoir plus de détails. حنايا on a fait de notre côté quelques recherches وراح نهضر لكم شويه على l'épilépsie et surtout par rapport à l'histoire اللي عندها كاميليا اللي صارت لها في sa famille. C'est un truc très très touchant. Non, هي Laetitia, ما فهمتيهاش parce que ماشي dans ma famille. Par contre, j'avais un collègue à moi qui avait un enfant, qui a toujours un enfant على كل حال، وليدو عنده كاش 17 ans à peu près. الله يبارك. Oui, bon مسكين دوكا محروم من الصيام. parce علاش باباه il avait حب يعني يبدا يصومو ان اج يعني صومو à l'âge de 6 ans. انت وقتاش بديتي تصومي كامل؟ non je suis pas un exemple في الصيام. وقتاش تقولي لهم بالليك وقتاش بديتي تصومي؟ انا بديت نصوم à l'âge de 10 ans. كنتي شارفه يا اختي؟ كنت شارفه، كنت بديت يعني à l'âge de 8 ans بديت نصوم بالنص النهار. تصومي 8 ل 12 ومن بعد من 12 ل 5. ما كي كان المغرب على 5. انا ما كانوش يخلوني في يعني dans ma famille ما يخلونيش نصوم باسكو بون يخافوا نطيح وعندهم بزاف عندهم ليماجيناسيون dans ma famille. non بزاف يخافوا نمرض اكسيتيرا. قلت لكم وجامي صمتي
تقول لهم راني صايمه ومن بعد تروحي للمسجد انت تاكلي تهبلي هاد لا، لي لا. بونبون في الساحه وتدخلي تقول لهم لا لا راني صايمه. لا لا انا ميم لو كنقول لهم في الدار نخرج عليهم نقول لهم اني صايمه ياكلوني. باغ كونطخ كنت كي نروح ليكول نصيب لي يقراو معايا ايتو شتي في لو بريمير نحبو كامل نتعاندو نزوخو. فوالا كي نروح ليكول نقول لهم انا راني صايمه يقولوا لي لا لا انت باينه كي فاطره. تخرجي لهم لسانك. نبقاو نخرج في لساني ونحبط في عينيا لا لا شوفوني راني صايمه. سي لي زاني دور. اكزاكتومون. دونك مشاهدينا نعاود نولي لكم ليستوار اللي صرات له الوليد مون كوليغ مسكين. قلت لكم il avait كاش 6 ans 5 ans à peu près صومو ومن بعد خرج يلعب في الحومه ديالهم امين يلعبوا الى غاسبيي ترو دينيرجي ومن بعد كي دخل للدار راح رقد. هو ما راحش رقد مسكين هو تغاشى. il avait plus d'énergie نشف على الانتيريور دو سون كور ومن بعد كي راحوا باش ينوضوه على المغرب صابوه دون الكوما. Il est tombé dans le coma carrément, oui. Même les parents, ils ont dû avoir vraiment un choc parce que oui. تقعد لهم sur la mémoire هذيك تاع صومت مون فيس انا كنت حاب باسكو الدين ديالنا يقول هكاك بليك لازم الطفل تعلم له يصوم دي لو بلو جون اج وكامل ومن بعد دان سول كو كي تلقى وليدك هكاك سي ان كو دور ا انكيسي. اكزاكتومون حسوها شغل رفدوا كامل لا ريسبونسابيلتي هذيك يقول لك شغل مسكين وليدنا باسكو خلاص راهو عنده ان تريتمون افي دونك ما يقدرش يصوم. دونك يعني الصيام لهاد لونفون ولا امبوسيبل. دونك سي بور سيت ريزون لي مشاهدينا دونك ما لازمش واحد يبدا يصوم في ولادو à l'âge de 5 ans 6 ans يعني سي دو لا فولي. Tu sais Camille, l'épilepsie, les هضرنا عليها au début, c'est une maladie qui peut être héréditaire. Donc si le papa peut-être auparavant qui كان صغير ولا هكذا il avait l'épilepsie, يقدر avec le temps quand il aura des enfants, ces enfants derniers qui vont souffrir de ça. C'est pour ça qu'il faut tout le temps prévoir, qu'il faut tout le temps avoir des examens à faire, لازم tout le temps ما نخلوش روحنا نلحقوا خلاص وين يفيد الكاس. اكزاكتومون il faut toujours consulter يعني ما لازمش واحد يخلي روحه كما قالت لكم ليتيسيا حتى يفيد الكاس. لازم واحد يفو كما يقول لك يفو ميو بريفنير كو غيرير. Exact. الوقاية خير من العلاج en d'autres termes. Voilà. Donc faites attention, essayez كل chaque fin d'année ولا chaque fin du mois اللي يقدر عندنا les hôpitaux en Algérie نقدروا نروحوا نشوفوا. Vous pouvez faire un scanner, un IRM, juste pour voir, on ne sait jamais que je m'attahto là, parce qu'il faut savoir qu'aussi, quand on tombe, on a tendance à banaliser la chose, à se dire ah c'est bon, je suis juste tombée, j'ai reçu un petit coup, pardon. خلاص نديرو حنايا عندنا هذيك يعني لا كولتور تاع نديرو شويه زبده نديرو شويه كلاصون 500 ندخلوا هذيك لا بتيت بوس. انا جي بلان دو بوس كي كنت صغيره باسكو جيتي تري مالادروات دونك tu l'es toujours. je suis يعني c'est la vérité je suis toujours maladroite يعني واحد ميم لو كان تكون عنده اون تري غروس بوس في راسو يديروا له 500 يحبوا يدخلوها alors que non لازم la médecine est là pour régler les problèmes. 500 دايرينها باش نروحوا نشوفوا الفيلم. 500 يعني يديروها باش يدخلوا له مسكين هذيك لاباس alors que non لازم علاش داروا ليغام علاش داروا سكانير علاش لو كان هكاك كان جات ال 500 تدخل الغيغل تو لي سوسي تاع هذيك الطيحه علاش داروهم علاش داروا كامل هاد لو سكانير اكسيتيرا. دونك سي بور سيت ريزون الواحد لازم دونك سي بور سيت ريزون كما قلت لكم مشاهدينا واحد لازم يجري على روحه باسكو ما تلقاش اللي يجري عليك. Donc faites très attention. وكما قلت لكم avant de commencer la rubrique, on vous promet que demain on aura l'avis d'un spécialiste هكا vous allez être تكون عندكم فكرة beaucoup plus développée et يكون عندكم beaucoup plus de conseils من عند un spécialiste. دونك يعني مشاهدينا ما نقعدوش نهضروا لكم على لي مالور ونقعدوا نهضروا لكم على باسكو لو سوجي تاع اليوم il est assez sensible. وي نقعدوا نهضروا لكم غير على الحوايج اللي يوجعوا القلب. انا بيرسونيلمون راني باش نقول لكم راني هكا جو سوي تري سيغي كي هضرنا على لي زونفون باسكو كليتي بزاف. لا كليت يعني je suis pas serrée de ce côté-là. Par contre, je suis serrée du côté يعني تاع la maladie, côté تاع les enfants et tout. Par contre, جينا نهضروا لكم اليوم على يعني un gâteau. C'est un gâteau, c'est ça? C'est un gâteau, oui. Oui, c'est un gâteau, c'est pas un dessert.
سي ان ديسير سي معسل. فوالا سي ان معسل. البارح هضرنا لكم على السمسه، باغ كونطخ اليوم نهضر لكم على مون ديسير بريفيري اللي هو القطايف. بون نخليكم مع ليتيسيا باش تفهمكم بلوس واش فيهم هاد القطايف. نسمع هكذا يقول لنا يا بوتي ماكله، انا طباخه استيتيسيان، كيس كي سباس. Alors, le khtaïf, c'est une pâtisserie à 100% algérienne. Bon, pâtisserie, c'est trop le dire, mais c'est un gâteau 100% algérien. Il est normalement kamel takloh. Il est fait avec des cheveux d'ange. Le khtaïf, تشبه للرشطة. اه وي بصح انا جاب لي ربي كو القطايف يجوا ان بو بلو فان كو رقاق على الرشطة. فوالا رقاق عليهم. سي باز داموند، ولا كاين اللي يديروه بالكاوكاو كيما يقول لك الجود من الموجود، وكل واحد على حسب فوالا مقدورو. اكزاكتومون. كل واحد يدير على حسب لي موين ديالو. كاين اللي يخلطوهم كامل يخلوهم ترانكيل كامل داخل، دونك ils ont pas de problème avec ça. Quand on a appelé tout à l'heure une personne سقسيناها على وشنو هو لو بتي سكري تاع القطايف، قالت لنا بلي القطايف هو دواهم السمن والمزهر. دونك المزهر لو كان نخلطو والسمن اي تو سا on retombe tout le temps dans des trucs sucrés et gras. Donc n'abusez pas من القطايف بالكو. مي ان توكا القطايف اذا حبينا جون لي ريوسي نورمالمون ميم تيمانك مول فات تشوفيها كيفاش ديرهم. يعني ما مير اي ما غرامير ليغ سبيسياليتي هي القطايف. سي بور سيت ريزون اللي قلت لكم انايا مون ديسير بريفيري هو القطايف. دونك جوست سافوار تانيك بلي كي ان بوتي تروك على جال القطايف، سي كو لازم الشربات هذيك اللي فولو تيليزي تكون بارده. تكون بارده باسكو القطايف كي تنحيهم من المقله مور ما ديري كامل لي بوردور ديالها الزبده باش ما تلصقش وكامل، كي تنحيها من الاخر من المقله هذيك ديالها لازم هي تكون سخونه. دونك لو ميلونج هذاك انتر لو شو اي لو فروا تاع القطايف وتاع الشربات سا دون اون تيكستور كي تاكليه magnifique. Et surtout il est à noter aussi qu'un autre truc لازم تشربوها chaque 4 heures باش تشرب تري تري بيان وتخلوها تبات، بس كي تكون صباحه تكون ميور. لا ما لازمش تغويكم كرشكم وتاكلوها ديريكتومون، اصبروا سينو روحوا تشروهم يكونوا باتوا خلاص. نو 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 ما كاش كيما القطايف تاع الدار. بصح انت راكي جايه هنايا في السهره تورني ما راكيش طيبي قطايف على بالي. نو مي جو فو دير ماشي ميم لو كان ماشي انا اللي درتهم بيديا، باغ كونطخ قطايف تاع الدار ميم لو كان عندهم ان اوتر شارم. ميم لو كان عباليش عند من تشريهم عند دي باتيسي يكونوا له بصح تاع الدار يجوا وحدهم. صح. مشاهدينا كيما على بالكم انايا نمد لكم لي غوسيت تاع الماكله وكامي تمد لكم لي بروغرام تاع لا سواري. Je suis très forte في لي بروغرام تاع لا سواري كيما على بالكم. دونك اليوم الرابع على التوالي وفي إطالة القافلة تاع ليالي رمضانية باردون للسينما ل 2019. اليوم حيكون عرض فيلم حسن طيرو للمخرج الأخضر حمنا بساحة المجاهد حمو وسط المدينة تاع ميديا. كيما على بالكم مشاهدينا احنا ما نهضروا لكمش غير واش صاري في لو سونتر، حنا نهضروا لكم ماذا بينا ميم لو كان نتوما الا تقدروا تبعتوا لنا واش لي بروغرام اللي كاين عندكم في لي ولايه لي 48 ولايه، باسكو الجيري نو سو ريزوم با غير واش كاين في الجزائر العاصمه. حنا نهضروا ماذا بينا نهضروا على لي 48 ولايه. ماذا بينا قلت لكم تبعتوا لنا نعرفوا واش عندكم. هي ماذا بها تجي لعندكم ما بهاش كاع تعرف البروغرام. لا الا حبيتوا تعرضوني نجي لعندكم بيان سور كنجي افيك بليزير. افون ما نختموا الحصه هذه، ميرسي بوكو كامي بور لي بروغرام. دونك ناس مديه راكم على بالكم واش كاين رونديفو لوندروا هذاك. افون ما نختموه البارح درنا لكم اون بتيت اون فا با دير سي اون روبريك مي درنا لكم لا بتيت مينوت بقالات. جيسبر تكون عجبتكم. اليوم ثاني جيناكم افيك لا بتيت مينوت بقالات وانا اللي ننوي. لازم تهضري ياك، لازم تقولي انت تنوي. البارح هي عقدت واليوم هي تنوي، الوغ ابداي عقدي وجبدي الاسم ونوي كامل. خلوني وانتم ثاني اللي راكم تشوفوا فينا احقدوا ونووا وان شاء الله بقالتكم تجيب لكم في الخير. دبليو ديديكاس ا ما مامون وليد ورده وهبه واش كاين ثانيك لي اسمكم دبليو كامل كومونتيو لنا قولوا لنا رانا هنا وقولوا الناس كل البقاله ديالكم خرجت لكم بزاف. تجبدي مازي اي تمدها لي هكذا جوغ ما نشوفش باسكو تشكي فيا. الوغ البقاله تقول نويتي نويت
يما يا يما ديري لي تويقه في وسط الحديقه باش نشوف زهري كي تجيبو ديك الوريقه. قلت لكم لي ديتيكاس مع مامون. هاي ان شاء الله يا ربي تاتا طومبغاس تري فور. دونك مشاهدينا لحقنا ولا حابه تخليهم ديريكتومون؟ ما نزيدو لهمش اون اوتر، وعلاش نخلوها الغدوه باش ما يخلصوش كامل البقالات هذه الدنيا، ما نصيبوش باش نكملوا لهم رمضان. لا اون اورا توجور لي سوجيستيون ديالهم وين يحطوا لنا اون بوتيت بقاله هما بيتيتر نقراوها لهم. دونك كما قلت لكم مشاهدينا لحقنا الى ختم هذه الحلقه، ان شاء الله ما كناش ثقال عليكم ما بقينا غير نقول لكم صحه سحوركم اي ا دوما. صحه سحوركم.